صباح الخير، صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد وروتين جديد من الروتينات اللي تحبوهم. وقبل ما نبدا la vidéo تاعي، اللي جديدة في القناة نقولها مرحبا بك، نورتي القناة. ومشتركات القدم الوفيات نقول لكم دار داركم ديما منورين. واللي مازال ما اشتركتش نقولها واش راكي تستناي؟ الا عجبك المحتوى bien sûr، عجبوك les vidéos تاوعي، ديري لي j'aime، même j'aime ديريه، علاش لا لا، ديري لي abonner وفعلي زر الجرس باش يوصلك كامل الجديد تاعي. وما تنساوش تاني اللي حبت تتواصل معايا في الخاص تتواصل معايا في الانستغرام، تخليه لكم ديما في صندوق الوصف، اسمه همسة وردة. تابعوني تماك تاني، نشارك معاكم des stories، نشارك معاكم يومياتي تما في الانستغرام. وقولوا لي في les commentaires est-ce que عجبكم المحتوى هذا ولا نبدل، parce que وحده كتبت لي في les commentaires في الفيديو اللي فات، قالت لي ورده راكي ديري لنا نفس المحتوى غير التسياق. ما على باليش que قالتو بحسن نيه ولا commentaire ماشي مليح. المهم انا خديته بحسن نيه. قالت لي استناو نتفكر، لازم نتفكر. قالت لي راكي ديري لنا في نفس المحتوى، ما تخرجي ما تحوسي، ما تشاركي معنا التحويسات، ما تشاركي معنا الخرجات، تقعدي غير في الدار. شنو تاني؟ تورينا راكي ديري لنا غير في نفس المحتوى ملي بديتي القناة. ملي بديتي القناة انتي ديري لنا في نفس المحتوى، راكي ديري لنا غير ال ménage والتسياق والطياب، هذا ما كان. واش ندير مالا؟ هذا هو المحتوى تاعي، محتوى الروتينات. انا قلت لها مانيش مرشد سياحي باش نوري لك الخرجات والتحويسات، انا القناة تاعي تاع الروتينات باش نحفز البنات، نعطيكم نصائح، نعطيكم افكار للطياب، نحفزكم. انا وحده كي نفشل هكذا ما يجينيش كاع ال gusto باش ندير الشغل، ندخل لليوتيوب نتفرج هكذا فيديو تاع روتين الشباب هكذا، تزرزيق ورغاوي والطياب وكامل، في دقيقتها نوض يجيني واحد الحماس، يجيني واحد التحفيز. ما تقوليش كامل هذيك اللي كانت فشلانه وما قادرة دير والو. قولوا لي نتوما، على بالي نتوما تاني في les commentaires toujours تقولوا لي ورده راكي حفزتينا، وكل ما نشوف فيديو تاعك نتحفزوا نوضوا لشغلنا. على بها قلت بالك راهي حسن نيه وخلاص، قلتو غير هكذا باش. المهم بالنسبة للتحواس والخرجات راني نخرج، غير طمني غير ما ديريش القلب ولا غير راني نخرج راني نحوس الحمد لله. بصح راني déjà انا نبارطاجي معاكم فيديو في الشهر، يا ربي راني نبارطاجي فيديو في الشهر. وين تعرفي الا نخرج ولا ما نخرجش؟ هاد الفيديو الواحد في الشهر اللي راكي تشوفيه غير ménage، هذاك وين يجيني gusto تاعي باش ندير فيديو. بصح مرة على مرة ما يمنعش ندير لكم هكذا فيديو تاع خرجه تاع تحويسه normal، ماشي زعما على حساب ال gusto وخلاص. المهم laisse tomber، دوكا نوليو الفيديو تاعنا راهو يمشي وانا هدرت بزاف. المهم كما شفتوا اول حاجة بديت بها نهاري، بديت ب chambre تي كيما العادة، بدلت الفراش، بدلت هذاك le drap اللي عجبني بزاف، وقيل فرشتو جوج خطرات ملي تزوجت parce que جبتو في جهازي، فرشتو جوج خطرات سمحوا لي. ملي زيدت ما وليتش نفرشو كامل، نخاف عليه مسكين غاضني يتوسخ يولي كحل، البنات يرجعوه لي، واش نقول لكم يرجع كحل وهو بيض هكذا clair يولي كحل من واش نقول لكم. donc ما وليتش نفرشو كامل، غير خطره هكذا في الغرة. هذا وين تفكرتو. من بعد سقمت الصالون، مسحت كامل الغبرة، سقمت les fauteuils، سقمتو كامل، جوزت هكذا نشاف خفيف غير خفيف ظريف parce que كنت سيقت البارح، وتاني درت التنظيف عميق لل salle de bain. قلت لكم كل نهار ندير هكذا تنظيف عميق لحاجة، اليوم درت ال salle de bain donc لقيتها très bien بالطبع، حتى ال plafond هذاك تاع la résine ومسحته كامل ولا يبرق، parce que في الشتا كي تكون هكذا l'humidité راكو على بالكم كي ندوشو مع الماء سخون و l'humidité كامل والطاق ما نحلوش parce que البرد، donc يولي لي كامل هكذا marron. donc كل خطره نجوز عليه هكذا بمسحه باش يتنحالو هذيك الكحوليه. الكوزينة ما وريتها لكمش كي كنت نقيها parce que نقيتها في الليل، donc ما نقيتهاش الصباح، غسلت غير هذوك المواعن تاع القهوة اللي تقهوينا بهم وهذا ما كان. ومن بعد كيما قلت لكم العشية كامل جيت باش ندير حاجة هكذا للقهوة. تفكرت واحد la recette كانت جداتي الله يرحمها ديرها بكري، ومن بعد بابا كان يحبها، ماما كانت ديرها انا تاني، donc تفكرتها قلت والله غير اليوم نديرها، بزاف نحبها. اللي هما الهضرة تتلفلي، اللي هي صبيعه العروسة. خرجوا واش نقول لكم، الله الله. بالنسبة la recette درت جوج حبات بيض وزدت les zestes تاع citron تاع حبه قارص، تقدروا ديروا la vanille، تقدروا ديروا l'arôme اللي حبيتوها، بصح ب zeste تاع citron تخرج الله الله. وزدت عليها 3 مغارف ونص تاع السكر، تقدروا ديروا 4. بالنسبة للحلاوه على حسب le goût تاعكم، على حسب كيفاش تحبوها تكون حلوة، بصح بهاد 3 مغارف ونص خرجت لي الحلاوة تاعها هذاك هو، parce que مازال ديروا لها sucre glace من الفوق، ولا تقدروا تاني تعسلوهم، تقدروا ديروا لهم sucre glace، تقدروا ترمدوهم في السكر normal، تقدروا ديروا لهم العسيله كيما حبيت، تقدروا تخلوهم هكذاك حتى هكذاك يجوا بنان. زدت له قرصة تاع الملح، خلطت مليح هذاك الخليط حتى قريب يذوب هاد لي هذاك السكر، وزدت له نص كاس تاع الزيت، نخلطو très bien. ومن بعد نزيد نص كاس تاع الحليب، نخلط الخليط تاعي. من بعد نزيد sachet تاع la levure، sachet complet تاع la levure chimique. ومن بعد نبقى نزيد في الفرينة حتى تتلم لي العجينة تاعي. لازم تبقى طرية، ما لازمش تيبس، لازم تبقى مازالها تلصق شوية في اليد، sinon حتخرج لكم يابسة. ومن بعد تخلوها ترتاح شوية قيس 10 دقائق هكذا في الفريجيدير. انا ما خليتهاش ارتاحت صراحة، directement خدمت بها. جبت هكذا طبسي نرشو بالفرينه باش ما يلصقوليش، ونبقى نشكل هكذا في الصبيعات. لازم يكونوا رقاق، ما ديروهمش بزاف بخبز الهضرة تتلف لي، ما ديريهمش بزاف خشان sinon يخرجوا لكم مطبزين، يخرجوا لكم بزاف كبار. ديروهم غير هكذا صغار شوية، بعد يخرجوا لكم كمية كبيرة ويخرجوا لكم شابين. voilà نشكلهم كامل هكذا صبيعات كما راكم تشوفوا. au même temps درت الزيت تاعي في كاسرونه، درتها في كاسرونه باش تجي غارقة، لازم الزيت تكون غارقة، و même temps ما ديريش بزاف تاع الزيت. donc درت في كاسرونه، خليتها تسخن شوية باش نبدا نقلي في الحبيبات تاعي. لك بعد ما طابوا لي خرجوا، الله الله، شوفوا كيفاش منفخين ومشقين. كي تشوفوهم هكذا مشقين ça veut dire que راهم ناجحين، كي راهم محلولين هكذا من الوسط بلا ما تحلوهم، parce que بزاف بزاف اللي يحلوهم قبل ما يديروهم يطيبوا. كي يديروهم هكذاك صبيعات، كي يديروهم هكذاك، كي يشكلوهم صبيعات، يحلوهم هكذا بالموس من الوسط باش زعما يتحلوا هكذا من الوسط يتشقوا. بصح ما تحتاجيش كامل ديري لهم بالموس ولا حاجه، يتشقوا وحدهم وكامل مشقين. ماشي زعما تقولي وحده مشقة والاخرى لا لا، كامل يجوا مشقين. غير جربي هاد la recette ورديلي بالخبر. وهنايا جبت في هذاك الطبسي جبت sucre glace باش نرمدهم فيهم. نحبهم ب sucre glace كيما بكري، وتقدروا كيما قلت لكم ترمدوهم في السكر normal، تقدروا تاني تعسلوهم يجوكم هكذا معسلين، وكل واحد و le goût تاعو. نحبهم هكذا ب sucre glace. هذا ما كان. شوفوا لي شحال شابين. قولوا لي شكون كيما انا يحبوا هكذا هاد الحوايج تاع بكري كيما كروكي هادي. نحب تاني حلو الطابع، بزاف حوايج تاع بكري نحبهم، surtout هادي نموت عليها. غير جربوا هاد la recette وردوا لي بالخبر. واللي بزاف اللي قالوا لي ورده حبينا بزاف درنا les recettes تاوعك ولا حبيتي تشوفيهم، اللي حبت نبارطاجيهم في المنتدى تبعثوهم لي في الخاص في الانستغرام باش ننشرهم في المنتدى، تطبيقاتكم تاع الوصفات تاوعي. وبالمناسبة نشكر بزاف اللي راهم يسيو في الوصفات تاوعي ويبعثوا لي في الانستغرام. والله غير تفرحوني بزاف كي درتو الثقة فيا وراكم جربوا les recettes تاوعي ويخرجوا لكم ناجحين. بزاف نفرح كي نشوفكم جربتوهم. وبالنسبة لهاد les muffins تاع la courgette درتهم لبناتي parce que من داك ما يحبوش ياكلوا الخضرة، donc ندخلهم هكذا في des recettes باش ياكلوهم، يشوفوهم هكذا شابين، يحسب لهم حلوة ولا حاجة، يحسب لهم madeleine parce que يحبوا les madeleines وياكلوهم. درتهم لهم العشاء parce que ما حبوش ياكلوا لي، donc قلت ندير لهم هادو بالك ياكلوا. درت لهم غير la courgette، سلقتها في الماء حتى طابت، معستها، درت لها شوية تاع الملح والثوم وجوج حبات بيض وشوية تاع الملح ودرتهم في هذوك les moules تاع السيليكون كيما شفتوا. وبعد ما طابوا، في le four bien sûr لازم يطيبوا très bien، ولازم la courgette كي تنحوها من الماء لازم تنحوا لها شوية تاع الماء، ديروها تتصفى قبل باش تمعسوها voilà، باش ما تجيكمش مايهه. عجبوهم بزاف. هذا ما كان. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، ولا عجبكم bien sûr ما تنسونيش ب les j'aime تاعكم، les commentaires تاعكم العسل العسل كيما نتوما اللي يشجعوني ويحفزوني اكثر. وتهلاو لي في روحتكم، بسلامه.